السلام عليكم المشاهدين، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت معكم الجزر، جبت واحد 4 كيلو ديال الجزر، ها هما قردتهم هنا، حيدت منهم القشرة كاملين، غنقردهم. هانتوما المشاهدين، انا غنتم نقطع معكم في الجزر. انا غادي نسلقو، ندير ليه واحد نص سلقه. هانتوما كامل غنقطعو نقردو بحال هكايا. تبارك الله كي داير. هانتوما المشاهدين، انا قطعت معكم خيزو، نقيته كامل. دابا غنقيه، غنقطعوه كامل بحال هكا طروفه وغنديروه يتسلق. هانتوما انا قطعت دابا، قطعت الجزر. كاين اللي تيقول ليه الجزر، كاين اللي تيقول ليه الجعده، كاين اللي تيقول ليه خيزو، كله شنو تيقول ليه. قطعته مزيان، ها هو نقيته وغسلته مزيان. دابا درت عليه الماء، انا درتو يتسلق، غندير ليه عام السلقه ونخليه بالماء ديالو، ما غنرميش داك الماء ديالو. ها ملي غيتسلق ان شاء الله غنوريه لكم. انا سلقتو، دابا غنديروه في الميكات، نديروه في البلاستيكات وغادي نهزو بالماء ديالو بكلشي ليه، وغنديرو في الميكات. ما تحيدوش منه الماء، الماء هو اللي مزيان فيه. هانتوما المشاهدين، انا دابا درتهم في البلاستيكات وغنمشي دابا نديرهم في الفريغو. صافي، فين ما بغيتو ديروا العصير جبدوا ميكو ديروا بها، ديروه مع الليمون، ديروه مع الخيار، ديروه مع اي حاجة اللي بغيتو، ال mangue، المهم نتوما اللي بغيتو ديروه. دابا غنديرو في الفريغو.